باهي شباب، اليوم باش نوريكم حاجة كيفاش تكون مؤثر في التطبيق وكيفاش تفعل الحساب نتاعك في تطبيق سويت كوين يكون هاكي ازرق كيما تشوفوا شباب، تكون مؤثر وزيد تفتح معك خانة السحب باش نجم تسحب من خلال الباي بال ولا الوايز. سهلة برشا شباب، تمشي هوني لزوز اشخاص كما تشوفوا زريوس املوتا. باش انت اول حاجة باش تلقى عندك الزوز هذوما برك، défi و ami. باهي باش تحل معاك باش تولي مؤثر في التطبيق يلزمك تجيب 22 صديق فقط، تجيب 22 صديق تولي مؤثر في التطبيق وتولي عندك العلامة الزرقاء، وزيد يفتح معاك خانة السحب كيف نقولي باش نجم تسحب من خلال الباي بال والا الوايس كيما تشوفوا شباب. ويولي زاد يولي عندك 3 روابط référal باش تساعد اصدقائك. هوني تعمل copier، هوني شباب تمشي l'ami، هوني تهبط اللوطة تاخذ الرابط نتاعي وتساعد اصدقائك، تدخل 22 تتحل معاك الخانة هذه خانة السحب، وزيد الحساب نتاعك يولي vérifié. ان شاء الله ما طولتش عليكم الشرح شباب، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.